بسم الله. السلام عليكم. هذا هو اللقاء الثاني من سلسلة لقاءات منهجية فهم القرآن، وعدد هذه اللقاءات 13 لقاء كما هو موضح في الجدول المنشور على الشاشة. ويبين الجدول أيضا موضوع كل لقاء وتاريخ النشر، أي تاريخ عرضه على اليوتيوب. في هذا اللقاء سنتحدث عن ضابط آخر أو حقيقة أخرى مما تقوم عليه منهجية أو آلية فهم القرآن كما نزل، وهي أن الرسول عليه الصلاة والسلام لم يتلقى وحيا غير القرآن. الرسول أبدا لم يتصل بالسماء إلا بواسطة القرآن فقط. الرسول لم يكن له صلة بالسماء إلا بواسطة القرآن فقط. وإذا ما عرفنا أن القرآن ينزل سورة كاملة في وقت واحد، وأن السياق مهم لفهم ما تقول الآيات، إذا تدبرنا القرآن بهذه الطريقة فلا يوجد آية واحدة تقول إن الرسول كان يتلقى وحيا غير القرآن أبدا. الآية الوحيدة التي يتداولها البعض ويتأولونها إلى غير معناها ليستشهدوا بها على أنها دليل على أن الرسول كان يتلقى وحيا غير القرآن هي قوله تعالى في سورة النجم: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وجه استدلالهم أن كل ما ينطق به الرسول فهو وحي حسب ظنهم. بطبيعة الحال لا يمكن أن يكون كل ما ينطق به الرسول وحي، وهذا وحده كاف لبيان أن تأولهم لمعنى الآية شاطح جدا كما هي عادتهم. سورة النجم تجيب على اتهام قريش بأن ما يسمعونه من الرسول ليس وحيا من الله، فنزلت السورة تقول: بل هو وحي، هو وحي من الله نزل به أحد الملائكة. بسم الله الرحمن الرحيم: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. الخطاب بما أنه لقريش، فصاحبهم هو محمد عليه الصلاة والسلام. والآية تنفي ما كانوا يتهمون به الرسول من أنه ضل وغوى، لأنه يدعوهم لنبذ الموروث. ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. كل ما تسمعون منه للدعوة إلى الدين ليس من بنات أفكاره ولا من كلامه، ولا يتكلم به على هواه، وإنما هو وحي يوحى. إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى أحد الملائكة ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. رآه الرسول لأول مرة وكان في الأفق، ثم دنا فتدلى، دنا واقترب من الرسول حتى فكان قاب قوسين أو أدنى، كاد أن يلامس الرسول. في تلك اللحظة التي اقترب منها كثيرا من الرسول عليه الصلاة والسلام حفظ الرسول نصوصا يسمعها لأول مرة، وكانت سورة الفاتحة. فأوحى إلى عبده ما أوحى، فكان قاب قوسين أو أدنى. في تلك اللحظة فأوحى الله إلى عبده ما أوحى بواسطة هذا الملك. ما كذب الفؤاد ما رآه محمد كان حقيقة ولم يكن تهيؤات. أفتمارونه على ما يرى؟ كيف تراهنونه وتتحدونه على شيء رآه هو ولم تروا؟ بل إن الرسول عليه الصلاة والسلام رأى الملك مرة ثانية، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. رآه في هذه المرة على الأرض، قد نزل الملك على الأرض، وكان بالقرب من روضة من الرياض. روض أو روضة هي منطقة عشبية تسمى الروض أو روضة وجمعها رياض. وكان النزول بجانب شجرة سدر في تلك الروضة، وقد تأثرت السدرة باقتراب الملك منها لأنه كان من طاقة. عندها جنة المأوى. هذه المنطقة أو الروض كانت يطلق عليها جنة المأوى لأن المسافرين الذين يمرون بها يرتاحون تحت ظل أشجارها.
إذ يغشى السدرة ما يغشى. غشيها شيء لأن الملك اقترب منها، وبما أنه من طاقة فقد تأثرت من ذلك. ما زاغ البصر وما طغى، لقد كانت رؤية الملك حقيقية وليست خيال أو تهيؤات. لقد رأى الرسول عليه الصلاة والسلام من آيات ربه الكبرى. فما الذي رأيتموه أنتم يا قريش؟ أنتم لم تروا غير أصنامكم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ هذا ما تتحدث عنه سورة أو آيات سورة النجم. ولا تقول إن كل ما يتكلم به الرسول وحي من الله، كما أنها لا تقول إن الرسول كان يتلقى وحيا خاصا من الله يخبره به بطريقة غير طريقة الوحي العادية، وللرسول الحق أن يخبر به من يشاء من الناس دون غيرهم. كل هذا الكلام لا أساس له ولا وجود له ولا دليل عليه. ولو كان ما يسمى الحديث من كلام الرسول فسيكون كلاما فصيحا بعيدا عن اللحن وعن العجمة. لكن الأحاديث، كل الأحاديث غير مقبولة عند النحويين لكي يستشهدوا بها على قواعد النحو والصرف، لأنها ضعيفة لغويا. هم يستدلون بأبيات الشعر لكنهم لا يستدلون بالأحاديث أبدا، مما يعني أو يؤكد أن الرسول لم يقل منها شيء أبدا، وأن من اختلقها عاش في عصر ما بعد دخول العجمة، لأن لسانه يعني دخلته العجمة. الفائدة مما سبق هي أنه لا يوجد في كتاب الله آية واحدة تقول بأن الرسول يتلقى وحيا غير القرآن، وهذا هو المهم، هذا هو محور حديثنا اليوم. وفيما يلي سنورد بعض من آيات، والآيات في القرآن كثيرة جدا تؤكد أن الرسول لا يتلقى وحيا غير القرآن. سنورد بعضا منها. يقول تعالى في سورة الأنعام: قل أي شيء أكبر شهادة. لا يوجد شهادة أكبر وأصدق من شهادة الله. قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. الإنذار والدعوة من الرسول تكون بما يوحى إليه، وما أوحي للرسول هو القرآن فقط، ولم تذكر الآية مع القرآن وحي آخر. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. إنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. أيضا في سورة الأنعام يقول تعالى: قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكر. هذه الآية 50 من سورة الأنعام. الآية 51 تقول: وأنذر به، أي أنذر بالوحي، وبه بمعنى أن القرآن، وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم، به بالقرآن فقط ولا شيء معه. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. آية ثالثة في سورة الأنعام نفسها تقول: وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به، به فقط لا شيء معه، بالقرآن ذكر فقط لا شيء معه. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. 3 آيات في سورة واحدة تؤكد بصريح العبارة أن الدعوة تكون بالوحي وأنه لا وحي غير القرآن. في سورة فاطر يقول تعالى: والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق. ما هو الذي أوحي إليه؟ حسب ما جاء في سورة الأعراف السابق ذكره أنه القرآن. الذي أوحي إليه هو القرآن ولا شيء غيره.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. يقول تعالى في سورة الشورى: وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لا شيء معه، وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها لم نوحي إليك غيره، قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. أيضا في سورة الشورى نفسها يقول تعالى: فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب. الله الرسول مأمور بأن يؤمن بما ينزل عليه الله، الله لم ينزل من كتاب على الرسول إلا القرآن. وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. سورة بني إسرائيل تتحدث عن محاولات قريش ثني الرسول عن مواصلة الدعوة بالقرآن والتشويش عليه، والسورة تخاطب الرسول وتقول: وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. قريش لم تكن تسمع من الرسول إلا القرآن، وكانوا يحاولون أن ينطق الرسول عليه الصلاة والسلام بكلام غير القرآن، ولو فعل لفرحوا بذلك لاتخذوك خليلا، لأن كلامه بغير القرآن يمكن العثور فيه على ثغرات يمكن لهم نقدها. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لو فعلت وإذا لاتخذوك خليلا. لكن لو فعلت ولو الشيء القليل، لو قلت بغير القرآن ولو الشيء القليل لعاقبك الله عقابا شديدا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذن لو فعلت إذن لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. سورة الرعد تقول: كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك. أنت يا محمد رسول للناس لا تكلمهم بكلامك ولكن تبلغهم ما يوحى إليك دون زيادة أو نقصان، وما أوحي إليك هو القرآن تماما مثل ما فعلت الرسل قبلك. سورة الرعد نفسها تصف قوة القرآن: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. لو وجه القرآن للجبال لسيرها، ولو وجه للأرض لقطعها، ولو كلم به الموتى لأحياهم، لكن الناس كفروا به وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه مناب. إذا كان القرآن بهذه القوة فهل يحتاج لغيره معه؟ كل الآيات السابقة تؤكد أنه لم يوحى للرسول سوى القرآن، وبما أنه لم يوحى له عليه الصلاة والسلام سوى القرآن فالحديث دائما في القرآن عن القرآن، ولا يوجد حديث آخر عن وحي آخر لأنه لا وجود لوحي آخر. تقول سورة طه: وكذلك أنزلناه، ضمير مفرد، أنزلنا القرآن، وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكر. يقول تعالى في سورة فصلت: كتاب، اللي هو الوحي اللي هو القرآن، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. نفس سورة فصلت تقول: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. لو كان هناك وحي آخر لقال الذين كفروا لا تسمعوا للقرآن ولا تسمعوا للوحي الآخر، لكن الوحي كان للقرآن فقط وهو الذي لا يريد الكفار سماعه. كلام الرسول العادي يسمعونه لأنه لا يمثل الوحي. في سورة أو في آية أخرى في نفس سورة فصلت
أيضا نقرأ يقول تعالى: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم أعمى أولئك ينادون من مكان بعيد. قريش كأي رافض للدعوة يبحثون عن أي تبرير وأي حجج ليحاجوا الرسول لعلهم يفهمون. والآية تشير إلى أن قريشا قالوا: إن كنت رسول لله ولكل الناس فلماذا ينزل عليك الوحي بالعربية؟ كيف سيفهم غير العربي ما تقول؟ ولو كان ينزل بلغة أجنبية لقالوا: لماذا لم ينزل بلغتنا؟ وهكذا. هي فقط حجج وتبريرات تصدر ممن لا يريد أن يؤمن ويبحث عن أي مبرر للبقاء على الكفر حتى يشعر بأنه على صواب. ما يهمنه قوله تعالى: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. فما كان ينزل على الرسول هو القرآن فقط. قل هو، أي القرآن أي الوحي، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى. أيضا هناك آية أخرى في سورة فصلت تقول: إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم. الذكر هو كل الوحي الذي ينزل على الرسول وهو القرآن. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه، هذا الوحي هذا الذكر، لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يوجد كتاب آخر مع القرآن نزل على محمد عليه الصلاة والسلام. لا يوجد كتاب آخر لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه إلا القرآن. ما يأتيه الباطل من أي جهة فليس من الله ولا علاقة له برسول الله حتى ولو نسب للرسول. لذلك تخاطب سورة الزخرف الرسول تقول: فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. فما الذي أوحي إليه؟ تأتي الآية 44 الآية التالية وتقول: وإنه، أي الذي أوحي إليك، لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. إنه، هذا الوحي هو القرآن، هو ما تؤكده أيضا سورة قاف: نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. ما عليك منهم، ما يفعلون ليس من شأنك. المطلوب منك هو فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. لا شيء مع القرآن، ذكر بالقرآن لأنه الوحي الذي تتلقاه من رب العالمين. سنأتي بدليل بطريقة أخرى أو بأدلة بطريقة أخرى. سورة الجن تروي استماع نفر من الجن للرسول وهو يتلو القرآن ولم يسمعوا منه كلاما آخر غير القرآن. تقول السورة: بسم الله الرحمن الرحيم: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. لو كان الرسول يدعو بوحي تلقاه من الله غير القرآن لسمعه الجن ولا استمعوا إليه. لو كان هناك وحي غير القرآن، وحي خاص، لنزل بواسطته كل الآيات التي توبخ الرسول على سلوك الشخصي، كل الآيات التي تعاتبه على موقف شخصي، كل الآيات التي تتحدث عن مشاكله الأسرية، مثل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، إلى آخر الآيات. هذه مشاكل شخصية وأسرية لا تهم المسلمين ولا علاقة لها بدين الله. ولو كان هناك وحي خاص لنزلت بواسطة ذلك الوحي الخاص، ولم تنزل في القرآن الكريم لأن القرآن الكريم لكل الناس. لكن بما أنه لا ينزل على رسول الله عليه الصلاة والسلام سوى القرآن ولا شيء غيره، وليس بين الرسول تواصل مع السماء إلا بواسطة هذا القرآن، لأنه لا يوجد قناة تواصل أخرى
إلا القرآن. لذلك ينزل في القرآن كل شيء يوجه للرسول عليه الصلاة والسلام. لو كان الرسول يدعو بغير القرآن وينزل عليه وحي غير القرآن لما قال كفار قريش وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. لو كان هناك كلام آخر لقالوا لولا نزل هذا القرآن وذلك الكلام الآخر. لو كان كلام الرسول بغير القرآن وحي لما قال الكفار وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. ولا بالذي بين يديه يعني ما سبقه من الرسالات. فالقرآن وحده هو الوحي والقرآن وحده هو ممثل دين الله. لو كان هناك وحي غير القرآن لما قال الكفار وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. لأنهم لا يسمعون من الرسول إلا القرآن. لذلك قالوا لماذا لا يخبرنا الرسول بكل القرآن مرة واحدة؟ لماذا يخبرنا به سورة سورة؟ لو كان هناك وحي غير القرآن لتحدى القرآن الكفار بالإتيان بمثله كما تحداهم بالإتيان بمثل القرآن. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. لو كان هناك وحي غير القرآن لقال القرآن إن التذكير يكون بالقرآن وبكلام الرسول. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. يفقهوه القرآن. لو كان هناك وحي غير القرآن لما قال سبحانه وتعالى وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. لو كان هناك وحي غير القرآن لما قال الله تعالى ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. لو كان هناك وحي غير القرآن لما أكد سبحانه أن ما فرض على الرسول هو القرآن وحده ولا شيء معه. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. لو كان هناك وحي آخر غير القرآن لأمر الرسول بتبليغه للناس كما أمر بتبليغ القرآن. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. آيات كثيرة غير ما ذكرنا تدل بكل وضوح وتأكيد على أن الرسول عليه الصلاة والسلام لم يتلقى من ربه سوى القرآن. ونؤكد مرة أخرى أنه لا يوجد آية واحدة في كتاب الله تقول حتى ولو إشارة إن هناك وحي آخر تلقاه الرسول غير القرآن. يستحيل أن يكون هناك آية تقول بذلك. إذن الحقيقة الثانية من ضوابط فهم القرآن كما نزل هي لم ينزل على الرسول سوى وحي واحد وهو القرآن ولم ينزل عليه غيره. ويترتب على هذا أمور هامة جدا، منها بطلان القول بأن هناك أحكام في القرآن نسخت واستبدلت بتشريعات تعتمد على نصوص من غير القرآن. إذا قالوا إن القرآن أو آية في القرآن نسخت بحديث فلا تصدقوه، لقد كذبوا على الله وعلى رسوله والحديث مختلق. سأعطيكم مثال. يقولون إن قوله تعالى بحق من يفعل فعل قوم لوط واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما، هذه يقولون إنها نسخت بحديث نسبوه للرسول يقول من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. هذا الكلام لم يقله رسول الله ولا يستطيع أن يقوله لأن الله قال بخلاف ذلك. أيضا عطلوا العمل بالوصية، لأن الوصية في القرآن تكون للوالدين والأقربين. يقول تعالى كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. للوالدين والأقربين، هذا الحكم الإلهي الذي نزل بوحي الله ولم يتلقى الرسول وحي غيره نسخوه بحديث نسبوه للرسول يقول لا وصية لوارث. ليس هذا فقط، بالحديث أو تحت مسمى الحديث عطلت أحكام كثيرة في القرآن،
واستبدلت بأحكام وفقه وتشريعات غيرها. على سبيل المثال الإنفاق في القرآن الكريم هو لسد حاجة المحتاج ما تحتاج، سواء كان المحتاج فردا أو جماعة أو حتى على مستوى الدولة. هذا هو الإنفاق، يجب أن ينفق لسد الحاجة متى كان هناك حاجة. كل هذا ألغي وصار هناك شيء اسمه زكاة، مع أن الزكاة والصدقة والصدقات كلها اسم أو أسماء للإنفاق. قالوا إن هناك زكاة، عليك أن تدفع 2.5% من مكسبك سنويا ولا تهتم، حلت مشاكل البطالة، حلت مشاكل الفقر، حلت مشاكل الحاجة، هذا ليس من شأنك، ادفع 2.5% ونسى الموضوع. ووضعوا أيضا ما سموه زكاة العروض، وكلام طويل عريض ليس فيه شيء من كلام الله ولم يقل به الله سبحانه وتعالى. تخيلوا، لأنه وضع بشري هناك اختلافات كثيرة. وضعوا للتمر والعنب زكاة وقالوا لا، الخوخ والتفاح والرمان مثلا ليس لها زكاة. لماذا؟ قالوا لأن التمر والعنب يدخر، يمكن ادخاره، لكن الخوخ والتفاح والرمان مثلا لا يدخر. لكن كلها كلام واهن لأنه من البشر. من راغب في معرفة ما هو الإنفاق، وأنه لا زكاة عروض ولا زكاة أنعام ولا زكاة تجارة وغيرها من تقسيمات المفسرين، وكيف يؤخذ الإنفاق ولمن يصرف، هناك كتاب اسمه رسالة في الشورى والإنفاق، طبع في العام 2012، والتفاصيل موجودة وبأدلة من القرآن الكريم. خلاصة الحديث أن حقيقة ما يتلقاه الرسول من الوحي هو القرآن ولا شيء معه. هذه الحقيقة تلغي كل ما اختلقه، كل شيء اختلقه المفسرون ونسبوه للرسول على شكل أحاديث، غيرت أحكام القرآن، عطلت كثير منها، هذه تلغى تماما. وصدق الله العظيم حيث قال: وإنه، أي القرآن الكريم، وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. وإلى لقاء قادم بعون الله، والحمد لله رب العالمين.